اكو سؤال غريب اريدكم انتم تجاوبوني عليه بالتعليقات. الصور اللي نحذفها بالموبايل وين تروح؟ ما تفكرون؟ يعني وين تفوت؟ بيا عالم؟ وين تختفي؟ احيانا من ننزل برنامج استعادة الصور المحذوفة الصور يرجعن. زين وين كان؟ لازم له المكان مخزونات بيه. لنفرض انه اني موبايلي بيه ذاكرة 1 جيجا بس، وهاي ال1 جيجا مليانة صور، فاني مسحت كل الصور اللي بيه، فرمتها يعني، فشنو؟ رجعت ال1 جيجا فارغة، يعني اقدر احط بيها غير صور. زين من اجيب برنامج يرجع لي الصور المحذوفة ويرجعهن الي، بهاي الحالة معناها الصور متخزنة بعدها بهاي الجيجا. زين شلون من فرمته فرغ اصلا وسمح لي اخزن بيه غير شغلات، وهذن الصور بعدهن محفوظات بيه، بحيث من نزلت برنامج استعادة الصور المحذوفة رجع لي؟ برأيكم الصور اللي رجعت بعد ما انحذفت وين كانت مخزونة وبيا مكان؟ اللي يعرف يجاوب على هذا السؤال شي يريد انطيه. منتظر تعليقاتكم.